زخبرخا تقادالاي آمانيئيل أسفا مكتل بريزيدانت جزياو من محدار تقراي زخبرخا دكتور كيروس بوعش حالا في بيرو تمرت تقراي تقادالاي في السها هايلاي مكتل كنتيبا كتما مقالة زخبرخا ممهر صقاي علمايو بريزيدنت محبر ولدن تمهارون زخبركم نايزلهم معنت سلفي سوانا زخونكم ممهران تمهارون ولدين دمصي ممهران تمهارو دمص كل حبرة سب سلازخونه بسئنات مهايا عبل عليكمن تغلال الله حبرة سب زبصح زلو صقمن مدخامن نمحبرسب عالم عبد دباباي وصينا دمصنا كنسمعنا إلكم حبرت فطيركم عبزنا إلهم معنتي زقبر زلو سلاماو سلفي بمركاوكم زلنا أكبروت بمقلات نقعدحان مساخم كنبل نفوت إذا لهم معنتي زقبر زلو نايمة مهرانن تمهارو سلفي عدباباي بموصا صقماتو محبرسب عالم نمنجستن بقلصي كردئن بسنك ورحاو مهيان طقما طقمن بأوانو زي مخفالو أو خيد ممهار مستمهار زرع زلو صقم دمصك نسمعن أو لعلم مهران تقراي زبصح زلو زي فتحاون زي حقاو تقبار نمخنانن عقب كنبل إنا وطينا ممهر مالت أبو فلتت زيغا زهانز نوعلو كم شمعان دامخخة برهان زهر ولدو زساقر زي تكا قدا زلو وأيوم يخون انبر حزي أو تقراي زلو ممهرن تمهارين أو خبيد حدقا وديقو يركب ممهر مهياب زي مخفالو نوعلون سدرؤن ممرح تسقيمو نمحبراوين نمحبراوين إيكونومياوين خالوت صقماتن تقاليعو يركب ممهر تقراي جزا خراي مخفل سينو دقون ممهار زخون عقمن يسوو بسنة لبونا تودي يركب مهيا ممهران كاب قدمو كاب إيدنا أف زنبرة حزين أورا أبز خبرلو جنزب عدنا ناي مجزع عقمو أبزنا كيلو توسيخو نابز خفز أجم تقاليعهم هلاو ناي الدباباي حق أيو ممهر كساب حزي سنو نخيسو معن توستيمو كله تتعاويرو ممهار مستمهار ولا يقارس انبر قصرام زي النعاقو بمخنيات مهيا زي مخفال زتعصوا أبيات تمرتي نسدت زمرحو ناي قلبت سراح زتوافرو أما علتاو سراح من طاف زجمرو محكم سينهم كابز عالم بموت زفليو مجزء مدحانيت سينهم بحمام زساقيو جزا خراي أي خفل خان تباهيلهم أبيت فرد بخسي زنكراتتو بزحات ممهران يوم ممهران بمحضرو مبيلهم أبلع على بيت فردي كل التقراي ناي 10 أوارح وزف مهايا خس مسريتو موقيتو راتعو إيو ولا بيت فردي والسنبر نتز تفرده كفت أملنا أي خالن بزا قاطامي لعلنات حقي كالرقاقز بيت فردز وصنا وساني كتقبر صاويتنا نقرب ممهر ناي 10 أوارث مهيا بزي مخفالو نهالوه حزد ما ناي زسرحلو زلو مهيا تخلخيلو أو خبيت صقم يركب محبرسب عالم كله دلاي سلام أو وشطن أو دقن زلو فتاو تقراي حبرة أفريقيا تتقاقع سب أو مسلات ناي ديمقراسي تكالات سممعنات بريتوريا كتقبر
ኣባይታ ክፍጸም ኣድላይ ዘበለ ጽዕንቶ ብምፍጣር መፍትሒ ንኽግበር ብኽብሪ ጻውዒት እንዳቕረብና መምህር ናይ ዝሰርሐሉ መሃያ ብህጹጽ ክለኣኸልና ክወሃበና ደጊምና ጻውዒት ነቕርብ ኣብ መወዳእታ ብዘይ ትምህርቲ ዝህነጽ ወለዶ ዝሳገር ማሕበረሰብ ዝዓቢ ማሕበራዊ ኢኮኖሚያዊ ዕብየት ስለ ዘየለ መሃያ መምህራን ኣብ ሓፂር ግዜ ንኽወሃብ ንኽኽፈል ኩላትና ኣብ ጎኒ መምህራን ትግራይ ኮይንና ቃልስና ክነጠናኽር ደጋጊምና ጻውዒትና ነቐርብ ክብርን ሞጎስን ንስዋእታትና ያቐኒየልኝ የመንየና ናዝበጽል ማለት ከምስክሬና ተማሮ